السلام عليكم، معكم سالم اوطو في فيديو جديد. اليوم راهي معانا بيجو 308 1.6 دي 4 راكام وحده. هذه راهي انجيكسيون كونتينونتال التوربو الكبير، يعني ماشي لا 92 راهي لا 112 ولا لا 115. في 308 فيهم بزاف لا 115. على اي حال دوك كاين فيريفي نزيد نكونفيرمي هي نورمال لا 115 هاديه. المهم هذا الموتور راه فيه مشكل. الانسان هذا ريفيزا المحرك تاعو وخرج يدير ان بروي دو كلاكمون كيكون نايض في الرالونتي ولا كي اكسيليري. انا من الدياغنوستيك تاعي سقسيتو، قال لي عندي بروبليم دو تيراج. ديجا حاجه الاولى عنده تاني بروي من لا بومبا فيد. بروبليم دو تيراج بروي دو بومبا فيد باش تفسد يقدر يكونوا لي بوسوار تاني فاسدين. بوسوار فاسد او يدير لك مونك دو تيراج باش تكونوا على بالكم، باسكو علاه لا ديستونس اللي تفتحها لا سوباب راح تنقص في ليكرازمون تاع البوسوار. نوريكم هنايا بوسوار صح، شوفوا البوسوار كيكون يتكرازا هنا. هاد لا ديستونس راهي تنقص من لا ديستونس اللي تفتحها لا سوباب داخل الموتور. تسمى لا كونتيتي دار اللي تدخل في الموتور راح تكون ناقصه. دونك في عود ما لا سوباب تاعنا باغ اكزومبل تحل نص سنتيم تولي تحل 2 مليمتر. اكزومبل افتراض هذا باش تفهموني الفكره. تولي تحل نقصان، كي تحل نقصان ما تدخلش لا كونتيتي تاع الهواء اللي لازم للموتور، اوتوماتيكمون الموتور ما يحرقش مليح، ما يمدش قوه مليحه. نورمالمون هكا راهي واضح. دونك حنا الحاجه الاولى اللي نديروها نبداو لو ديمونطاج تاعنا، نديرو لانسبيكسيون لي بوسوار تاعنا نشوفوهم. عندنا كليون تاعنا قالنا بدلوا لي الكيتشان تاعي اون ميم طون نبدلوه له. لا بومبا فيد، شوفوا لا بومبا فيد كاش راهي معمره بسيليكون. شوفوا لا سيليكون كاش راهي، هادي راهي بين لا فوسكولاس ولا بومبا فيد تاعنا. دونك حنا واش نقولوا باللي كاين احتمال الكريسور تاع لا بومبا فيد يدبوجا تفسد تولي دير صوت تو سامبلومون. ودوك هادي اكونفيرمي ريست اكونفيرمي نشوفوها ونتحققوا من المشكله مع لو ديمونتاج. فوالا. وبيان سور قبل ما نديمونطيو نسمع لكم الصوت تاع المحرك تسمعوه وتشوفوا البروي اللي انا نحكوا عليه. اه زيد كيما كان الحال نحينا لا بومبا فيت تاعو. واش لقيناها هنا مبوشيه. فوالا شوفوا فيها هنا كش راهي مبوشيه. فوالا ومكترين لها السيليكون بزاف. دونك لا بومبا فيد تاعو ما من نقوها هنا هي فات خدات ضربه لداخل. هذا الروتور تاعها اللي يدور يجرح لها كاع لي بارو، تولي ما تخدمش خدمتها كوريكتومون. واش نديرو حنايا؟ حنا لازم نبدلو له لا بومبا فيد كومبليتمون. دوك على حساب دراهمو هذا الانسان نديرو له يا تاع لا كاس هي جديده، مي دو بريفيرونس هي جديده، بومبا فيد جديده. ودوك نحوسو كي نحلو نشوفو علاش عندنا هنايا هاد لا ليماي هادي، باسكو ماي سيليكون برك راه كاين لا ليماي. علاش عندنا لا ليماي هنايا في لا بومبا فيد تاعنا؟ هي في الاصل هاي ديك الشبكه كاش لازم تكون. فوالا تكون نقيه باسكو سي ان فيلي شبكه في الوسط. لا علينا، لقينا مشكل اكبر من هذا معليش. لقينا هنا مشكل اللي راهو هنايا وين يتفيكسا لا غليسيير تاعو. لا غليسيير تاع واش تاع لاشين. هنايا وين تفيكسا لاكس راكو تشوفوا كاين شغل ديتري لداخل. هذاك الفيلطاج راه يحلو. الوغ حنا لقينا لا غليسيير تاعو مديسيريا. الفيلطاج خرج لي مع واش؟ مع ليكرو تاع بون هذا جديد. هاوليك ليكرو تاعو، روماركيو ليكرو تاعو نزومي لكم. راكو تشوفوا هنايا يبري هنا.
هذا الفيلطاج تاعو اللي كان داخل خرج مع دوك. لازم نسيي نطارودي ونركب له واحد جديد هكا. اسبيرون كو تصدق هاد الحكايه، باسكو لا ما صدقتش نولو في بروبليم واحد اخر اكبر اللي هو تولي كيما جاتني لا غليسيير دو شان، غليسيير دو كوروا ديستريبيسيون ماشي مسيريا، اي سي طري دونجورو، تقدر طير له ا تو مومون. فوالا دونك فوالا نعشو نطاروديو باش نخدمو ديفو اللي مولاها ما كانش على بالو كاع بلي عنده. شو نعاودو ندورو نيسيديو شويه، يعني نورمالمون هاكاني لحقتو بيا فلافان كي كمل طارودي. فوالا هنايا وزدنا درنا رمينا ديغريبون داخل، خرجنا هذاك لاليماي سيفليتها وماتيك موراها زدت درت نيطويون الكتريك. علاش؟ باسكو جاي كيما نيطويون فران، غير يدخل لداخل يتبخر، انجيكتيتو لداخل، نحينا الديغريبون هذاك تبخر الليكيد اللي درتو، وزدت كوميم سيفليتو باش نفيريفي. مونطيت لاكس تاعي جديد، شوفوا لاكس مونطيتو بلا والو ديريكت، حطيتو برك جوست بور تيستي هاكو معايا. ومن بعد ذاتيك كي شتو بلي دفيسا حتى للفون ويبس في الفون، عاود نحيتو. دوك راني درتلو اللوكتيت، هاد الماده الزرقاء اللوكتيت واش خدمتها؟ اللوكتيت كيما راكو تشوفوا فيها، هذه ماده راهي ليكيد بصح دوك كي نسيريها في بلاصتو، يعني نسيري الفيس تاعنا في الفيلطاج تاعو افيك لو طون هي تيبس، واش تولي شغل ان جوان دوريجين، تشد لنا الفيلطاج بيان في بلاصتو باش ما يعاودش يدي سيرنا. هذه ستري افيكاس وهذه لازم الواحد يخدم بها مليح. فوالا هنايا رانا ركبنا لاغليسيات تاعنا الحمد لله بفضل الله تتم صالحه. هكذا نقدروا نافونسيو ونكملوا نديمونطيو. هنايا لا بومبا فيد ديمونطيناها فتحناها باش نشوفوا لي طا تاعها، وكيما راكم تشوفوا هنا لداخل راهي معمره بالجراحي. هنا راهي كاع جراحي، شوف ضفري كروشي بروفون بزاف. هي كيفاش تخدم لا بومبا فيد؟ دوك يدور لكم طويا، فوالا هي كي تدور تكومبريمي هنايا. هاي كيفاش تخدم من داخل لا بومبا فيد كي تكون ماشي ملوبريفيا. هاد لاتيج هادي راهي تاكل لنا من لا ماتيير، تحفر لنا لا ماتيير، على بها لازم ما تكونش مبوشيه هذيك تاع ليبريفيكاسيون. فوالا هاكو شفتوها. فوالا في الفولكس واجن هذا يتكسر لهم من الداخل. دونك هادي من باش زعما نيطويوها ونعاودو نمونطيوها ما نقدروش، هادي راهي بزاف فيها لي ستري الداخل، تولي ما تدونيش الفيد كيما يلزم، دونك نبدلوها. هنا مور ما نحينا لي بوسوار تريماركيو بلي البوسوار كاش راهو يتحرك مكلاطي، لقينا لي بوسوار تاعو هكا. هنايا ديمونطينا كوبركيولاس تاعو ورانا نفيريفيو ولينا نلقي ملاح البركه ما شاء الله. لي بوسوار مكلاطين، هنا لا بومبا فيد كانت بوشي اوتوماتيكمون يكون عنده صوت هكا لوجيك. هنايا كملنا لاسومبلاج تاع طوموبيلتنا، ريغلينا حكايه الطوندور هذاك لاغليسيا اللي كانت ملهيه، بدلنا لي بوسوار ونا شونجي لا بومبا فيد تاعو القديمه رميناها، حطينا وحده جديده، ماشي جديده مي كاس. حنا كي نشرو حاجه كاس كيما بومبا فيد نفتحوها نفيريفيو لداخل اسكو كاليه روحها، اسكو لا اسكو مليحه. فوالا وزدنا لقينا بلي عنده توربو تاعو ناقص، سما كي نحكمو سوكوسي جو تاعو كبير بزاف. وما كيفاش زدت كونفيرميت نوضناها دوكا اكسيليرا، نسمع الصوت تاع التوربو يدير الصوت، سورتو كي سكت الموتور راحت له هذيك الخبطه اللي كانت فيه. وشنو التوربو هذيك دوك ابار دوك نشوفو كش ندير نبدلو له التوربو كي اول ولا سي با ان بروبليم. ودوكا نوضو لكم السياره ونخلوكم تسمعوا المحرك شراو يدور. اكسيليري فوالا سي بون طفي. كيما سمعتو الموتور راحت له هذيك الخبطه اللي كانت فيه كي اكسيليري، شغل تاع بوسوار، شغل تا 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 راحت
عنده هنا بقالو الصوت تاع اسمها تاع تيربو، راهو يدير الروتور هنا، تسمع الصوت هنا في لادويريت هادية تيربو، من بعد يتبدل. المهم ملي عنده صوت في المحرك تاعو راهو شاف لي بياس اللي لازم يبدلهم، بصح ماشي كاع المحركات كيف كيف. بار اكزومبل هذا تبدل لي بوسوار في الكا تاعنا وبدلنا بومبافيل. كاين محركات اخرى اللي لازم تبدل لاشين ميطاليك، تنقي لي غريسور تاعك، يعني تنقي لي بوين دو غريساج في لاكيولاس، تبدل دي جوان كيما ان كاطاج دي فيه دي جوان صغار في تحت الفوسكيولاس، مهم هذا فيه يعني كل محرك واش فيه. كاين لازم تبدل لي لانغي، كاين فيهم بروبليم اربراكام، كيما هذا اربراكام تاعو لقيناه امبيكابل، يعني ما عندوش بروبليم اربراكام. هذه هي الفيديو تاع اليوم خوتي، ان شاء الله عجبتكم. كان معكم ليكيب تاع سالم اوتو، نتلاقاو في الحلقه القادمه. السلام عليكم.